ليش أول ما نشوف شخص عم يتاوب بنصير نتاوب مثله، مع إنه ما بنكون تعبانين، لأ شبعانين نوم كمان. في فرضية فسيولوجية بتقول بإنه سبب هالشي هو العمل الثابت، واللي بيكون تأثيره مثل تأثير الدومين، بحيث أول ما شخص يتاوب بالغرفة فرح ينقل هذا الفعل لكل يلي حوله. في فرضية فيزيولوجية تانية تفسر هالشي بما يسمى التقليد غير المهم، مثل لما تكون قاعد قدام شخص تعفف رجل على رجل وتلاحظ بأنك عملت مثله بدون ما يكون بدك. ومسؤول عن هذا الشيء الخلايا العصبية المرآتية اللي هي نفسها بتساعدنا بعملية التعلم، بحيث مثلا لما بكون أنا قاعد عم راقب شخص عم بيقوم بمهارة معينة، فبعد فترة من مراقبتي له بلاحظ أني اكتسبت هي المهارة. وأخيرا في فرضية نفسية بتقول بأن سبب هالظاهرة هو التعاطف الإنساني اللي بتميل له البشرية، واللي هو غالبا بيصير بين العائلات والأقرباء أكثر ما يكون بين الغرباء. هيك